تدوه، فهمت؟ هنا غير العجايز والشيوخة ودار الشيخوخة هنا، فهمت؟ انت مازالك صغير كيما راك تحكي انت. ايه قالك صغير صغير في الدوحة ولد خالتي، والله العظيم. باك يدخلوا هنا انا les jeunes، انا انت la jeunesse، صح. انا تاني كبرنا، ما يكبرنا الدين وطاعة الوالدين ان شاء الله، فهمت؟ قال لك كاين واحد ال proverbe يا تلاف يقول لك la vieille marmite elle fait la bonne soupe، فهمت؟ تحكي انت يا تاع طفلة تاع 18 سنة، 19 سنة، 20 سنة، هذوك ما كان والو، هذيك شابيلس بيطون. معليش، bon، كيما قال لك واش نقصرو، واش نحكي، واش البارح كنا نقصرو الحكايات، نقصرو، يجو هادوك ديما دوك العباد ديال حزقة الصلاة، يتقوم لك الكوستو، يتقوم لك القصرة. انت تكون تقصر في un sujet، هو يجي يخرج لك sujet واحد اخر. هادي كل يوم هكذايا من داك الزمان، فهمت؟ داك الزمان حنايا هكذا نخليه من. شوف يا خو، واش نشوف يا خويا صغير؟ راني شوف، قال لك شوف ما يركب الجوف. التلاف غاية يدور فيكم، والله غير عينا يا خوتي، صار لازم تعيشوا يا ودي. روح دبر، قلت لك قبيلة دبر على قميصتك ديرها كيلوطة، ما دبرش علينا نعيشو. واش نعيشو يرحم باباك؟ حنا شفنا وعرفنا، صاي خلاص، واش بقانا نزيدو نشوفو؟ صاي شفنا وعرفنا، الحمد لله، فهمت؟ مازال الخير، bien sûr مازال الخير. خلاص دوك الواحد دوك عباك الحق وقت وين تشد السبحة وتريح. شابي اللي يديرولو السبحة. ايه normal كاين. اسمع، داخل علينا كاين صغارات في Alger، كاين كبارات في Alger، كاين كل شيء داخل علينا. حنا شغل طايحين من كوكب زحل، فهمت؟ حنا تاني ما جيناش من كوكب زحل ولا من المريخ. دوك انت جاي دير لنا ال sujet تاع الصغارات والكبارات فهمت خو؟ بدلنا sujet، ما على بالي. شوف انا مش نقصر وخلينا مع الهضرة هذه، فهمت؟ ما على باليش. كاين دخل حبيت صغارات وكتب moins 18، دخل les salons تاع moins 18، تضرب ال flan على روحك ولا تضرب petit-suisse. انا ما عندك ما تضرب يا خالي، بدل غير بدل صالون. الله يهنيك خويا محمد، الله ربي يعيشك، thank you man. قلتونا ب l'anglais يا خويا، اللي يحفظ لغة يجي يخرط على خاوتو. Les Algériens الا ما رحم ربي كاع حزاقين، كاع حزاقين. عليكم السلام ورحمة الله. اللي يتعلم اللغة يجي يفريمي على خوه، اللي يتعلم ولا تلقاه يكتب japonais يجي يحزق على خوه، اللي تلقاه français يحكم على خوه. عسلامة صح جواد. خلونا مع هذا اللي يحب يهضر l'anglais يروح الصالون تاع les Anglais، فهمت؟ Normal هادي، normal pompe essence وليد خالتي.